السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله في اتم الصحة والعافية، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. فيديو جديد وموديلات جداد في القناة ولون جديد، ونتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ولا عجبكم ما تنساونيش من لايك والاشتراك في القناة، وكنشكر الناس اللي كيتبعوني بزاف. بالنسبة لهذا اللون marron مفتوح مخدوم بجميع اللوينات، كلشي كيجي مع هذا ال marron هذا ما شاء الله، كيجي غزال لا في الثوب ديال الكريب او في الثوب ديال المليفه او في اي ثوب كيف ما كان، كيجي فيه هذا ال marron غزال ما شاء الله، وكتواتى معاه جميع اللوينات. شوفوا ما شاء الله كيفاش جاو معاه اللوينات كيحمقوا، جميع اللوينات جاو مع هذا ال marron. يعني بالنسبة للجليبات يمكن لكم ديروهم simple وديروا معاهم السيوفه اللي بغيتو، ولا تدخلوا معاهم اللوينات اللي نتوما باغيين في الخاطر ديالكم. ما شاء الله هذا ال marron كيجي زوين وهو اللي tendance هذا العام، ونتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم.